زيونه، الله يرحم والديك. ما عرفت، ما داكشي ديال سيدي ربي، فهمتي؟ لا، دابا كاينه الماكياج، كاينه كيكار كحل وداكشي. لا، ماكياج ونصاوبو شعرنا. يمكن القناعه. ملي كنهضروا على القناعه، كنهضروا على الشحنة ديال داكشي اللي عندنا لداخل. كنقول لك اللي في قلبك كيخرج. كنظن ان القناعة هي تقنع بداكشي اللي عطاك سيدي ربي. كنظن ان الناس السعداء هما اللي كيعرفوا ي valoriser و داكشي اللي عندهم، صحته، عائلته، وليداته، داكشي اللي عنده في جيبو، قليل ولا كثير. الناس اللي معذبين في الدنيا وداكشي كيولي كيبان في وجههم ولا كيبان في حالتهم en général، هما الناس اللي كيقارنوا دائما راسهم مع الاخر. في عوض ما تشوف فيك، كتشوف لك شنو عندك، شنو في يدك، شنو. هادو الناس كيكونوا معذبين. وطبعا اللي معذب لداخل راه كيتعذب جسمانيا، كيكون مسؤول على الحالة.